جيت الفضاء. مساء الخير عليكم زبائننا الكرام. طبعا اليوم وصلت عندنا موديلات جديدة، هواي موديلات وصلت. وصل عندنا هذا ال over، وصل عندنا فستان وقميص. طبعا سوينا سوينا مشاركات اكثر وتعليقات اكثر. موديلات هواي وصلت. وصلت فستان عندك هاي. طبعا اريد من عندكم تسوون مشاركات اكثر وتعليقات اكثر، لان قاعد تجي بلاغات كلش قوية على الصفحة. اليوم وصل عندنا ال over، طبعا هواي موديلات وصلت بي. هذا القميص هذا يضحك عليه. طبعا تدرون قاعد تجي بلاغات قوية على الصفحة، اهم شيء اريد مشاركاتكم وتعليقاتكم. طبعا تدرون احنا كل شهر نسافر تركيا نقص لكم موديلات جديدة. طبعا موديلات مستمرة عندنا، يوميا تنزل موديلات، يعني يوميا تشوفون نفتح لكم موديل جديد او يجي موديل تكرار، واكثرها يعني موديلات جديدة. طبعا اهم شيء نريد تعليقاتكم ومشاركاتكم. يلا تعال. اليوم الموديلات اللي عندنا full. شوف هذا الموديل اليوم ننشر لكم الصور مالته. شوف هذا، لا حزامه، قياس. شوف الموديل، ها كيفك ابو يوسف؟ السعر 16,000 دينار. 16. انت تزيد بعقله يمكن. سعر 16. شوف الحزام مالته، هسه ننشر لكم الصور مالته. فول هذا الموديل، سعره 16,000 دينار. قياساته من 40، من 38 الى 48. يعني موديلات. طبعا نرجع نقول ما عندنا فرع بالزعفرانيه، بس هذا اي فرع ما تابع عندنا ببغداد بس هذا اللي بالزعفرانيه اللي كلكم تندلوه. السعر 16,000 دينار. قياسات من 38 الى 48. قياسات الالوان full يوصلكم، مو نفس اللي ينباع ب 25 رجعوه ويا المندوب اهل التوصيل راسا، يعني لا تنتظرون لان يمشي عندنا بالمحل. وكلوش مو عدل هذا، يعني مو بينصب. السعر 16,000 دينار. هذا يجي دقم بالصفاح، يجي والدقم على طوله كله خشب. هسه نشرك الصورة مالته كلش حلوة. الطول مالته ميدي، هذا 90. عنوان زعفرانية، الأربع شوارع، مقابل لحوم الحاج طارق، مجمع محمد البياتي، بهذا اللون. قمصان قميص البرتقالي عين 13 2 ب 25. قمصان اغلبها 13 و 13 2 ب 25. سوى الافو موجود. شوف الاسود. لا الموديلات full. سعر 16,000 دينار. توصيل متوفر؟ نعم متوفر توصيل لجميع المحافظات. اي قطعه توصل لكم ما تعجبكم رجعوها ويا المندوب. يعني مثلا هذا الفستان طلع مو نفس اللي ينباع ب 25 رجعوه ويا المندوب. من ناحية الخامة والقالب. يعني احنا اي قطعة شعبية ما تدخل عندنا بعد. شوف هذا تشويتي سعره فول. والله السعر 19 العفو 16,000 دينار. شوف هذا وردي وسخ. يصير انا شايفه ب 25 يبيعوه. يعني قطعه كلش راقي حجي. الله يرزقك ويبعد العين عنكم، شكرا جزيلا. قناتي العين ومن نظرها. هسه شنو برا عندك؟ هذا اللي تنتظروه. ها؟ لانه اللي نزلناه قلنا راح نشتغله والعالم كلها علقت عليه. شوف هذا 19. شوف يعني قطعتين. ها تيه. يعرف من راسه من رجله. هذا يجي كيلوت، العفو over كامل. شلون ال over اللي بعنا لكم اياه؟ ويجي فوقه قطعه شيفون. صورته هسه ننزل لكم اياها، كلش حلو. ها؟ ايش فيك متيه؟ شوف القطعة، هاي الظهر مالته، هذا ايوه هذا الوجه. شوف شلون يجي. طبعا يعني هذا هو الكيلوات وحده بس، شرط تاخذوه مو نفسه اللي دا ينباع ب 30 و 35. هذا القطعتين رجعوه ويا المندوب. سعره 19,000 دينار. الخامة مالته ايروبين وشيفون. هذا البشت هم نزلناه. شوف هذا نزلناه ذاك اليوم. خامة مالته مثل خامة العباية تصير، والردن مالته double كلوش. سعره 19,000 دينار. من ال 38 الى 48. ها شنو الشيف ما يخلص؟ اذكر قياس ال jumpsuit، القياسات مالته عيني 38 48. شوف هذا القميص اللي يجي، شوف الدقم، شوف الشغل بهاي الصفحة دقم، وبالصفحة الثانية دقم، وبالنص دقم، واللي ورا ماكو دقم. السعر 13,000. هذا يلبس قياس عادي وقياس خاص، يعني يلبس من 38 الى قياس ال 50. السعر 13,000 دينار، قطعتين 25,000. هسه راح ننزل لكم الصور مالته. هذا الموديل هم كلش حلو بعد الالوان، يعني هي هاي موديلات العيد بعد، وتوصل شوي شوي full. السعر 13,000، قطعتين 25,000. قياساته من 38 الى 50 يلبس، و سعره 13,000، قطعتين ب 25,000. شوف الالوان مالته كلها full. هاي تجون من وقت تلحقون عليه، لان اكو عالم ما تلحق على القطع، يعني القياسات الكبيرة، فتجي من وقت حتى تلحق عليه، واللي يريد يطلبه توصيل. احنا هم راح ننشر صوره هسه ورا الفيديو. موفقين، شكرا جزيلا. عافية. كرروا بنطلون شفت الكامل. يا هو بنطلون شفت الكامل. هاي موديلات اللي اليوم وصلتنا الصبح، صورنا لكم اياها بس سريع، بس راح نعيد لكم اياها. السعر 19,000، قياسات من 38 الى 46. اي قطعة توصلكم توصيل من مجمعنا ما تعجبكم رجعوها، قياسها صغير رجعوها، او اي قطعة تطلع من المجمع وياها زائد حزام هدية. هاي له للتوصيل، يعني اكو عالم تقول حارة وما نقدر نجي. السعر 19,000، قياسات من 38 إلى 46. عنوان زعفرانية، الأربع شوارع، الفرع المقابل لحوم الحاج طارق، مجمع محمد البياتي. هذا فستان المشاهير. بقت بيه يمكن ست الوان، خمس الوان، هيك يعني. السعر 15، قطعتين ب25,000. السعر 15,000، قطعتين 25,000. وهذا بقى منه هواية كله عرضته ولا بقى هناك؟ كله انعرض؟ هذا من الشيخ علي. هذا القميص الجيسيكا، شوف الخامة الجيسيكا هاي، قياسات من 38 إلى 46، والسعر 13,000 دينار. كرر البنطلون شفت الكامل، إن شاء الله هالأسبوع يجي. هذا قطعتين ب 13، قطعتين ب 25,000. هاي الوانه بالبومه اقول جرجيس. هذا طبعا مو طبع، هذا نقش، يعني لا يروح بالغسل ولا شيء، بس ذلك مش البومه تتحرك بيه. السعر 13، قطعتين 25. فستان مع البوليرة 90 لو طوله عادي، لا 90. هذا اكو عالم ما يعني ما افتهموا. شوف هذا يجي هيك، هذا ال jumpsuit مالته هيك يجي، وفوقه قطعه شيفون. هذا الظهر مالته، سعره 19,000. قياسات من 38 الى 48. طبعا اكو هواية موديلات، اكو هاي يعني هواي عندنا موديلات وصلتنا، بس ما نقدر كلها نصورها. تصورون فساتين ام العشرة. اي يعني محمد فساتين ام العشرة وين؟ هذا النمري، اكو احنا جبنا هذا النمري، فعالم قالت هذا نص ردن، ما نريد نص ردن، سوينا لكم اياه بالردن. سعره 10,000 دينار، طبعا هذا باللبس كله. السعر 10,000 دينار، قياساته من 36 الى 46. خامة مالته سكوبا معروفة، يعني كلها تعرف العالم، وهواي يغضوا منه يعني. سعره 10,000 دينار. طبعا هذا السعر مال الزبون 11. سعره 11,000. هذا خامة تختلف، يصير بلاستيك، سعره 11,000. سعره 11,000. طبعا هاي موديل عندي، هذا هو سعره 11,000. سعر 11,000. هواي موديلات قمصان، هواي موديلات. عندنا هذا الموديل سعره 14,000، هذا سعره 13,000. هاي الوان اللي بقت كم. هذا ابو البلك بقت به هاي الالوان فقط، يعني هاي التشكيلة مال القمصان كلش كبيرة، ما نقدر نصورها كلها لان الفيديو صار كلش طويل يعني البث. نريد منكم مشاركات اكثر وتعليقات اكثر، وشكرا لكم.